السلام عليكم متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. كالعادة اليوم رانا في الطابق الاول، اشياء جديدة ومنظر جديد، اناقة الله يبارك ما شاء الله. كما راكم تشوفوا الطابق الاول معروف بالاناقه اللي فيه والاشياء الجذابة والرائعه. اليوم جبنا لكم اشياء نشارككم بها كالعادة، ونزيدو ندير لكم جولة خفيفة على الاقل انتم تستفادوا وتشوفوا الاشياء المتواجدة في المحل. نبدا على بركة الله من هذا ال service، طقم تاع الماء كما راكم تشوفوا فيه بسعر 155 الف، كما يجي tasse مع 6 كيسان، نفس الشيء بالنسبة لهذا 155. عندنا هذا فيه doré argenté، هذا بسعر 155 نفس الشيء، هاو ال doré تاعو، وهذا l'argenté، هذا يصلح للضيف، يصلح كادوات اللي حاب يدير cadeau ولا. عندنا service تاع بن كيما هذا راه متوفر في المحل بسعر 390 الف، وعندنا service وفرناه كنخلصوا عاودنا جبنا منه اليوم كما راكم تشوفوا فيه، هو service تاع البن، هذا بسعر 145 الف 6 ومعهم طاس تاعهم تاع اللبن 145. اللي سقسانا ولا حوس عليه بزاف راه متوفر الان في المحل. نزيدو نروحو نشوفو فكرة اخرى واللي هي service تاع قهوة جبناه لكم جديد، هذا يتباع وحده، اناقة جديدة، les couleurs كامل جدد الله يبارك ما شاء الله. هذو كامل شيخو مع ضياف، فنجان الله يبارك تحطو شيخ مع الضيف وحده، ها ولا تحط قهوة بلا سكر عادي جدا، كلشي يصلح. هذا بسعر 100,000، 100,000، خير واختار ودير الدار، ها 100,000 درت service تاع قهوة الله يبارك ما شاء الله. هذا les couleurs على الاقل يشتيهم العزايج بزاف. الحاجة كيما راكي تشوفي هذا service ليك تتقلشي به، ها فطور الصباح ما شاء الله بسعر 100,000 فقط. les services متوفرين كما راكم تشوفوا معايا، نعطيكم الاسعار باش نذكركم فقط. هذا بسعر 365. عندنا قهوة فقط وحده كيما هذا يدير 530. عندنا موديل كيما هكا 530 تاع التاي. عندنا هذا وفرنا منه وعاودنا زدنا جبنا منه ثاني وفرناه في المحل بسعر 445، هذا ولا هذا. وعندنا موديل كيما هكا 570 لونين كما راكم تشوفوا، وهذا 810,000 يجي القاعدة تاعو نحاسيه. وعندنا تاع 750 الف كيما هذا، هذا complet 900,000. عندنا اللي حاب يتقلش بقهوه كيما هذا ب 720 بالبلاطو تاعو. عندنا هذا 1,080,000 تاع التاي. يعني زدنا جبنا لكم service جديد كيما هكذا، حله جديدة، ها les couleurs تاني حلوين ما شاء الله، service حلو. هذا بسعر 495، 495 ولا 495 ولا 495 كيف كيف. ها الله يبارك، اناقة الله يبارك ما شاء الله، service حلو، الحليب تاعو مش كبير بزاف. قهوة ثاني كيف كيف مش كبير، يعني جا حجم متوسط يعني ظريف. هذا بسعر 495. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى كما راكم تشوفوا. ثاني عندنا les thermos، thermos كما راكم تشوفوا هذه حله جديدة، les couleurs تاعها جدد، ما شاء الله. فيهم les couleurs كما رانا تشوفوا، عندنا هذه couleur زوج ثلاثة الوان الله يبارك ما شاء الله. هذو بسعر 495، هذو كامل 495 الف. نزيدو نروح نشوفوا موديل واحد اخر واللي هو هذا، يجي شكل فرخ الطاوس، هذا موديل انيق الله يبارك ما شاء الله. هذا يتباعوا deux pièces كيما هكذا ب 680، 680. وعندنا couleur هذه من تجي argenté بال doré بسعر 680، نفس الشيء بالنسبة للسعر. هذه قلنا 495 ريغال. هذه نعطيكم معلومة برك، هذه ريغال d'origine كيفاش تجي مكتوبة من الوراء، وتجي للداخل rose، couleur تاعها rose، هاي كيما راكم تشوفوا. هذه الزجاجة d'origine كما كنا شفناها، هذه بسعر 495 ألف، وهذه قلنا 680 ألف فيها لونين. وعندنا موديل ثاني أنيق كما هذا جبناه جديد، أو ما شاء الله حتى هو القرعة تاعو d'origine مليحة. هذا بسعر 940 ألف، اثنين 940، زوج كيما هكا ب 940 ألف. زدنا جبنا لكم ثاني أناقة جديدة واللي هي هذه الطابلة اللي مقابلتنا الله يبارك ما شاء الله، مربعة الشكل، فيها لونين، لون أسود ولون أبيض. هذه made in بولونيا، هذه جات من بولونيا وصلتنا إلى مدينة عين مليلة، رانا نبيعو فيها لهنايا بسعر 450. الطابلة الله يبارك ما شاء الله فينيا، هذه عجوزة في عمرها 90 سنة تقدر تهزها عادي جدا، خفيفة بزاف خلاص والله يبارك فينيا كيما راكم تشوفوا، مش كي قلت لكم خفيفة مش صحيحة، هاي صحيحة، ها كيما راكم تشوفوا فيها يعني نحرك فيها، ها كيفاش يعني الله يبارك ما شاء الله. قلنا فيها لون أبيض واللون الأسود، ها اللون الأسود جميل وأنيق رائع. لون أبيض كما راكم تعرفوه لون أبيض، بسعر 450 ألف. قلنا زدنا جبنا لكم هاهم les trucs اللي مازالوا متوفرين هنايا كما راكم تشوفوا. عندنا 4 pièces ب 520، هذو هذه من هناك 520، هذو 350، نفس الشيء بالنسبة ل 330 هكذا، هذو 350، هذو 520. 490، 280 في النحاس. هذوك بالرجلين 520 الف. عندنا les tables هذو 3 pièces، اناقة الله يبارك ما شاء الله، هذو بسعر 1850 الف. des plateaux تاع النحاس شكل دائري ب 385 الف. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى مازالت متوفرة عندنا في المحل او جديده. حنا نمشيو وين لقينا جديد نحبسو ونشوفو. على كل حال كما راكم تشوفوا الطابق قلنا هذا الاول فيه اناقة كثيرة وجميلة ورائعه، يمتاز بمناظر جميلة كما راكم تشوفوا فيه وجو هادئ. يعني كما راكم تشوفوا هنا ما كانش خلاص الناس، calme. شوفوا الله يبارك، هكذا تقدروا تدوروا في راحتكم، تتجولوا معايا ونشاهدوا ونشوفوا ونتقلشوا كما يقولوا. كما راكم تشوفوا عندنا هذا ثاني série تبع ensemble complet بزاف، كاين بزاف اللي يجي يحب يدي بالحبه. هذو تبعوا série بال support تاعهم بسعر 275. نفسي بالنسبة لهذو 275، هذو يديروا 295 شكل marbré. هذو تاع الحلويات ب100 ألف، هذا ب100 ألف ما فيهش قاعدة، وبالقاعدة يدير 120 ألف، بالقاعدة 120 وهذو ب100 ألف. أنا كون جيت كيما هما يديروهم les tartes والأمورات الأخرى، أنا نحيها هذا ونديرو الكاطو عادي جدا. ها يولي عندي بلاطو قادر تاع كاطو، ها ب100 ألف نقدر نستعملوه في الكاطو ولا للتحلية كيما نقولوا tarte، ولا نفس الشيء بالنسبة اللي بغى صحن تاع كاطو بالقاعدة يقدر يدي هذا ب120 ألف. يعني كل واحد والديكور اللي في راسو والتفكير اللي في راسو، كل واحد كيفاش يحب يدير فيه. عطيتكم فكرة برك. هذو ترموس مازالوا متوفرين 290. اللي يحوس حاجة رخيصة ثاني اي كاينه ب 175، عفوا 75 في الحبه، زوج ب 150 الف، هذو زوج ب 295، 290 عفوا 290. هذه حبه ب 75، زوج ب 150. هذو يتباعوا بالحبه خطراكش d'origine. كاين شي ناس يقولوا لي علاه تباع بالحبه غاليه، هذه خطراكش القرعة تاعها داخليا d'origine، تجي الزجاجة الوردية هذيك خطراكش d'origine. هذه بالحبه 190، وكان تاع 195، وكان تاع 220، وكاين les modèles بزاف. هذو 130 في زوج، 130، اثنان ب 130. يعني les thermos كاين الغالية وكاين الرخيصه، كاين تاع 900 كيما هكذا، وكان يتباعوا بالحبه ب 220، كان تاع زوج كيما هكذا 245، كاين كيما هكذا كامل 900 الف تقريبا كامل. غير هذو 365 زوج، وهذه منا 335 زوج. هذو يتباعوا بالحبه 215. و les modèles بزاف كاين ثاني، هذو زوج رخاص شوية 210 الف، فيها الوردي والسوداء. les modèles ثاني تاع الكيسان كيما هكذا، هذا 240، 240، 320، كاين 360، 330، لون اسود و doré. يعني les modèles بزاف، كاين تاع 290، كاين 325 هكذا قارورة معوجة. زيدوا نروحوا نشوفوا أناقة أخرى أو أفكار أخرى أو أشياء جديدة نشارككم بها. كاين ثاني على كل حال في الكهرباء les modèles تاع الروبوات، عندنا تاع 150 ألف، هذا تاع البلاستيكة 150 ألف كامل، وعندنا تاع 195 يجي inox منا، اها 195، وعندنا تاع 250 يجي فيه 3 vitesses واللي هو هذا، وعندنا 3 en un اللي يجي فيه ثلاث اشياء كما هذا. اها يروح يشوفوك على حشمانك. اها شوفوا هذا يرحينا اللحم ويقشر لنا الثوم ويطلع لنا البيض او العظام عند الشاويه، احنا نقولوا العظام الشاويه، انتم في الغرب تقولوا البيض، c'est كيف كيف بيض ولا عظام. ها باش كي نقول العظام تفهموني، هذا يطلع العظام او البيض، وهذا يقشر لنا الثوم، وهذا يرحي لنا اللحم وجميع الخضر بصفة عامة. هذا بسعر 250 ألف، فيه ثلاثة في واحد. ها هو فيه اللون الوردي واللون الموف وكاين اللون الأسود يجي كيما هكا، هو كا عنده ذرع منا 250. هذو هما les modèles. وعندنا موديل كيما هذا يدير 245، يجي أكبر شوية عليهم 245 ألف. نزيدو نروحو نشوفو les robots les pétrins. كاين سقسا les pétrins اللي بقات، les pétrins اللي بقات لنا، ها اللي بقات لنا اختي الكريمه، بقات لنا هذه موديل فيها بومان 100 1100 واط بسعر 1580، فيها 3 كيلو. وعندنا هذه براند مان بسعر 1550 الف، فيها 3 كيلو. وعندنا الاخت كوبرا، الاخت كوبرا يدير 1480، هذو كامل فيهم 3 كيلو. هذو الانسان اللي يحب يعجن بهم العجين يقدر يعجن بهم العجين، بصح بشرط. الشرط الاول واش يقول؟ هي 3 كيلو حنا نديرو كيلو ونص، والشرط الثاني يلزم تمشي première، ما نديرولاش deuxième و troisième نحوسو نديرو فيها العجين شغل عجنينا بالسيف عليك. لا نستطيع اختي العزيزه، هي لا تستطيع ان تعجن لك اكثر من كيلو ونص بالدقيق، يلزم عليك اختي ديري كيلو ونص وتمشيها في ال première. هذه اختارت القوة تاعهم 1100. اما اذا كانت 1500 واط ولا 1600، 1400، تقدري تستعملي فيها عادي جدا العجين وديريها في ال deuxième. نزيدو نروحو نشوفوا ال four اللي سقساتني ثاني. ال four هذا صنع جزائري، made in Algérien. هذا مخدوم في الجزائر بصفة عامه، يعني بلاصة وين، واش من ولاية ما على باليش، بصح مخدوم في الجزائر. هذا الله يبارك حاجة مليحه. عنده كما تشوفوا فيه الداخل زوج كما les plateaux، كي اي four كما تاع الترك، كيف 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 وكيف الاخر. هذا بسعر 720 الف، واللي يدور لنا الدجاج يدير 780 الف، زايدة 50 الف، عفوا، زايدة تقريبا 60 الف على جال هذاك اللي يدور الدجاج. 780 و 720 الف. عندنا ال micro-ondes سيلفر كريست. هذا سيلفر كريست موديل كيما هذا، ها هو، حاجة مليحه. la marque هذه معروفه، سيلفر كريست، الناس الكل تعرفها. هذا بسعر 1480 الف. هذا هو ال micro-ondes اللي عندنا اليوم. وعندنا هذه كيما نقولوا بومان، هذه aspirateur، هاي وين هي محطوطة هنايا. هذه بسعر 1370 الف. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى. كما راكم تشوفوا جبنا لكم هادو، كما راكم تشوفوا فيهم هادو هنايا، كما راكم تشوفوا الله يبارك ما شاء الله. هذه يحطوا فيها الخضره، ها يعني يجوا فيها trois étages، فيها لون ابيض والمعروض وفرناها جديده. الحطب هذا ماشي كيما هذا الاول، مش كيف كيف. هذا بسعر 330 الاولين، معروفين، يعني غنية عن التعريف. هذه درنا لها فيديو سابق. هذه 330، اما هذه 350 الف، يعني جاية اكبر شوية الاولى، وجاية كيما نقولوا الحطب تاعها مش كيف كيف. الله يبارك ما شاء الله. هذه بسعر 350 الف، هاي متوفرة في المحل، الله يبارك ما شاء الله. ال veilleuse كيما راكم تشوفوا فيها بسعر 200 الف، الله يبارك. هذه تشعل هنايا deux positions، تشعل هنايا وتشعل هنا الفوق، هنا لومبا وهنا تشعل بال LED، بسعر 200 الف. هذه قلنا 350 الف وكانت 330 الف. عندنا هذه هكذا تصلح في المطبخ ولا تصلح الاطفال يحطوا فيها الكتب ولا اي حاجه، هذه ب 650 الف. هذه تاع port-chaussée مازالت متوفره، 650 الف. نزيدو نروحو نشوفو هذه، سقساني عليهم بزاف، قالوا لي est-ce que تحطوا فيهم السلعة ولا تبيعوا فيهم؟ حنا نبيعوا فيهم. هذه كا 800، الاخرى عفوا هذه 900، وهذه الشكل هذا 800 ناقص في طرف. الله يبارك ما شاء الله. فيها لون ابيض واللون يجي هكا شغل الباج ولا marron، مش marron، beige. أناقة الله يبارك ما شاء الله، جميلة ورائعة. متابعينا وفياء، normalement وصلنا نهاية الفيديو. هذه عطيتكم جولة خفيف ظريف، كما يقول لك عمر دارك وما تنساش طاقي جارك. هذه معلومة جديدة تفزي، طاقيونا الجيران تاعكم كامل، على الأقل يستفادوا حتى هما، ماشي غير نتوما بركة. dédicace لأختي الصغيرة مايار الصغيرة، نسالها 10000 وهربت لي قبيلة ما حكمتهاش. راني نسالك 10000 وخطا جاي كي نحكمك نحيها لك. تحياتنا لخالتي حفيظة دائما، جميع الأمهات نقول لكم تحية لكم، بارك الله فيكم على حسن المتابعة. انتظرونا في جديد آخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.